السلام عليكم ورحمة الله. اول حاجة مرحبا بكم في محل الكترو عبد الرسالة. كما كتعرفوا الاخوان، كنديروا la livraison لجل المدن المغربية عبر الرقم الاتي اللي هو 0661 59 38 06. بالنسبة لل reprise الاخوان، يعني التبادل، راه حنا كنديروا reprise. طريقه ال reprise هو ان مثلا ملي كتجيب لنا شي تليفون فكنديروا ليه التقييم ديالو، الثمن ديالو، وكتشوف التليفون اللي انت بغيتي. الا كان التليفون ديالنا غلا من التليفون ديالك فكتزيد الفرق، او لا كان العكس فحنا اللي كنزيدوك الفرق. هادشي اللي كاين الاخوان. اول حاجة غادي نبداو، كاين هاد الطابليت 32 3 جيجا في ال RAM، هذه بيكا من شركة بيكا، الثمن ديالها كتبقى ب 500 درهم، هذه 500 درهم. كاين هنا اوبو الفاند اكس 5 256 8 جيجا في ال RAM، سناب دراجون 888 نقيه، 2500 درهم. الوان بلس نورد سي او 828 AMOLED، تليفون صراحة ممتاز، الثمن ديالو كيبقى ب 1450 درهم. كاين هاد موتورولا الاخوان، صراحة تليفون جميل جدا، موتورولا فيه 128، هو هذا موتورولا الوان فيشن بليس 128 6 جيجا في ال RAM، كتطلع فيه كاميرا بوب، فيه واحد الكاميرا صراحة ناضيه، هي هذه الكاميرا الامامية ناضيه صراحه. الثمن ديالو الاخوان كيبقى ثمن جد مناسب اللي هو 1150 درهم، 1150 درهم. كاينه هذه موتورولا هذه اش من موتورولا؟ هذه الايدج، هذه الايدج 50 برو، الايدج 50 برو 512 جيجا، 12 جيجا في ال RAM، الثمن ديالو الاخوان هذا كيبقى ب 4000 درهم، هذا 512 جيجا 4000 درهم. بوكو الاكس 6 256 8 جيجا في ال RAM، النقا ديال الجديد، الثمن ديالو كيبقى ب 2200 درهم، 2200 درهم. كاين عندنا ديال بوكو الاكس 6، الاكس 5 برو، هذه الاكس 5 برو 256 8 جيجا في ال RAM، الثمن ديالها كتبقى ب 1800 درهم. عشاق اوبو، اوبو رينو 12 256 12 جيجا في ال RAM، الثمن الاخوان كيبقى ب 3800 درهم، 3800 درهم. بوكو الاف 5 256 12 جيجا في ال RAM، فيه processeur ناضي صراحة 5G، الثمن ديالو الاخوان كيبقى 2800 درهم. كاين عندنا هنا نوكيا، شوفوا ال référence ديالها الاخوان، نوكيا هي هذه نوكيا 5.4 464، الثمن ديالو كيبقى ب 800 درهم. كاين هذا الاخوان 750 درهم، فيه l'empreinte، 750 درهم. كاين جوجل بيكسيل 8 256 8 جيجا في ال RAM، نقية بياسه مرايه، الثمن ديال الاخوان كتبقى ب 4100 درهم، 4100 درهم. كاين عندنا هنا الناس ديال les iPhone، راه disponible عندنا الايفون الاخوان. بالنسبة الايفون 12 برو ماكس كاين عندنا بجوج ديال النسخ، النسخة ديال 128 والنسخة ديال 256. بالنسبة للنسخه ديال 128 الباتريات بطبيعة الحال فوق 90، الثمن ديالها كتبقى 5200 درهم. بالنسبة للنسخه ديال 256 الباتريات فوق 90، ناخذ هذا كنموذج مثلا، afficheur ات original، كلشي ناضي، هذه batterie 93، الثمن بالنسبة للنسخه ديال 256 كيبقى ب 5700 درهم، 5700 درهم. كاينه هاد القطعة هذه ديال 13 برو ماكس 128 ال batterie 95، الثمن ديالها كتبقى ب 7000 درهم. سامسونج الاس 22 الترا نقا و grade A plus الاخوان، اس 22 الترا سامسونج الاخوان، كما كتعرفوا سامسونج اس 22 الترا عندنا بثلاثة ديال النسخ. النسخة الاولى 828 الثمن ديالها 4200 درهم. النسخة ديال 256 12 جيجا في ال RAM. اول حاجة الاخوان هذه راه سناب دراغون 8 génération 1. بالنسبة للنسخه ديال كما ذكرنا النسخة ديال سناب دراغون، النسخة ديال 256 12 5800 درهم، والنسخة ديال 512 جيجا 12 جيجا في ال RAM الثمن ديالها كتبقى فقط 6200 درهم، 6200 درهم. انفينيكس نوت 40 برو، نوت 40 برو، عشاق ال gaming، processeur فيه ناضي، تليفون صراحة مكتمل المواصفات، 256 فيه 16 جيجا في ال RAM زائد 16 جيجا في ال RAM الاخوان، تليفون صراحة ممتاز، زائد انه فيه processeur ناضي اللي هو الهيليو جي 99 الترا، الثمن ديالو الاخوان هذا كيبقى 2300 درهم، 2300 درهم. الوان بليس نورد دو تي 128 8 جيجا في ال RAM دايمنسيتي 1300، الثمن ديالو 2100 درهم. الوان بليس نورد هذا في سناب دراغون 778 جي، تليفون صراحة haut de gamme كيف ما كتشوفوا الاخوان، ما فيهش ال port ديال l'auxiliaire، فيه فقط ال port ديال Type-C، 128 8 جيجا في ال RAM، الثمن الاخوان كيبقى ب 1600 درهم. اوبو رينو 10 256 8 جيجا في ال RAM، عشاق الفخامة، 2700 درهم. كاينه البياس هذه شارب اكواريوس 505 basique، هذه الاخوان 128 8 جيجا في ال RAM، فيها سناب دراغون 765، الثمن ديالها كتبقى ب 800 درهم. هادشي اللي كاين الاخوان، انتظروا الجديد عما قريب. استراحة محارب، الى الملتقى ان شاء الله.